كلبا يوما ما، فلما جن عليهم الليل عند شجرة صعد الديك ليبيت في أعلاها، وبات الكلب عند جذعها. فلما كان الفجر صفق الديك بجناحيه كعادته وصاح، فسمعه الثعلب فأقبل سريعا فرأى الديك فوق الشجرة، فقام يهذي برقية العقرب أن انزل لنصلي جماعة وهو إلى السحر أقرب. قال الديك نعم، وإلى أن أنزل نبه الإمام ها هو ذا خلف جذع الشجرة. فنظر الثعلب فإذا كلب كاسر، فولى كأمس الدابر أجبن من صافر وأوثب من طامر بن طامر. فقال الديك ارجع لا يفوتنك أجر الصلاة في جماعة. قال لقد انتقض وضوئي وسأذهب لأتوضأ. وعاد من حيث بدا فقهقه الديك وحدا. تعدو الثعالي على من لا كلاب له، وتتقي صولة المستأسد الضاري. لا يفهم العالم غير القوة، كثرت لغات العالمين وهذه أوفى بيانا في اللسان وفي الفم. ها هم أعداء الله يحاصرون في غزة إخواننا ويعيثون بقدسنا، ومن مكن لهم فيها يرون أن أسر جندي صهيوني في ميدان المعركة جريمة حرب، ولا يرون في قتل آلاف المدنيين واستخدام الفسفور لإبادتهم جريمة تذكر. إنهم عمي عن الإنصاف صم، أفينتظر حل أو عون منهم؟ وطالب العون منهم عند شدته كطالب الثلج من إبليس في سقري. إنه عالم شاذ فاسد الذوق، يولول ويصيح ويتظاهر بالرحمة والشفقة لموت كلب أو كلبة، ولا يأبه لملايين تموت بسلاحه. ولا غرابة، فكل جنس يرحم أبناء جنسه. ولكن ومن هان يوما على نفسه يكون على غيره أهونا. عدونا لا يؤمن إلا بالقوة، وأمتنا في مجموعها قوة، والاجتماع على التمسك بعرى الدين رأس القوة، والدين يدعو لادخار القوة. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. كل مشكلة بين الذئب والخروف لن يكون حلها إلا من لحم الخروف، وإذا عرف الذئب وجب أن نعد له العصا. والحرية والحقوق لا تستجدى، وما أخذ اغتصابا لن يعود إلا غلابا، وما عدا ذاك لا يزيدنا إلا وهنا. ليس إلا الجهاد طبا لصهيون، فطغيانهم تمادى وزاد. أفلس المنطق السليم مع القوم، وبات الكلام لهوا معادا. وإذا لم يكن من الحرب بد فمن الحزم أن نعد العتاد.